اسمع شو رح أقول لك ولا؟ وتخلي بناتك يتشروا بالشوارع. أبي بريء، بريء يا خالو. في بيتمي حكي، حكي كبير وبده راس كبير. بدي سعاد بنت بلقيس. عبده عمل هيك لحتى يرد لك شيء انت عاملتي له اياه. العربجي يوميا خلال شهر رمضان المبارك 9:30 المساء على LBCI.